السلام عليكم ويا هلا ومرحبا فيكم في مطبخ حنونة كيتشن، وارحب فيكم في فيديو جديد فيه وصفتين مقبلات وشوربة. بس اعذروني بالأول على صوتي تعبان شوي، بس إن شاء الله يكون الفيديو ممتع بالنسبة لكم وتستفيدوا منه بإذن الله. قبل ما نبدأ حابة أذكركم بليز سبسكرايب لايك شير واضغطوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. وبسم الله نبدأ وصفتنا الأولى، سلطة المشويات أو سلطة الفلفل الملون المشوي. حنبدأ بفصين من الثوم نحطهم على زيت زيتون كلهم بارد على بارد، ونشغل الحرارة عليها لين ما يذبل شوي بس الثوم من دون ما يتغير لونه تماما. لما تحطوا الثوم على البارد مع زيت زيتون بارد حتخلوا انه الثوم يكسب او الزيت يكسب طعم اقوى من الثوم. وزي ما شايفين ما تغير لون الثوم. حنضيف ملعقة كبيرة من الكزبرة المطحونة وملعقة كبيرة من البقدونس المقطع بهذا الشكل. طبعا تكونوا شويتوا الفلفل الملون وقشرتوه ونظفتوه وقطعتوه بشكل طولي ونشفتوه تماما من السوائل لأنه بينزل سوائل كثير، فخلوه بالمصفاية ونشفوه تماما. طبعا الكاميرا ما صورت خطوة لما حطيته بالخليط. أضفت ملعقة صغيرة أو ربع ملعقة صغيرة من الزعتر الأخضر وربع ملعقة صغيرة من الكمون وملح وفلفل أسود وملعقة صغيرة من الخل العادي، وتخلطوا المكونات بهذا الشكل. سهلة مرة جدا سهلة، يعني حتى إذا عملتوا منها كمية إذا عندكم ضيوف أو عزايم جدا رائعة. طبعا تزيدوها كمان زيت زيتون إذا حابين وتقدموها بهذا الشكل وصحة وهنا. نبدأ بطبقنا الثاني، شوربة البطاطس مع الدجاج. طبعا بما انه فصل الشتاء فالشوربات جدا لذيذة ومهمة وبتدفي الانسان، فبسم الله نبدأ. زي ما شايفين حبدأ انه انا اشوح الثوم بهذا الشكل. حطيت نص ملعقة صغيرة من الثوم اللي مقطع ناعم بهذا الشكل وحطيته على الزيت وحخليه لين ما يصير ذهبي. بس قبل ما يصير ذهبي حضيف زي ربع كوب من الكزبرة الفريش، وزي ما شايفين ححركهم بسرعة بحيث انه ما ينحرق الثوم او يغمق زيادة عن اللزوم، وحخليهم على جنب. طبعا سلقت الدجاج طبعا كثير يعني ما هي صعبة انه تسلقوا دجاج، وحطيت عليها طبعا البهارات تبع السلق اللي هي هيل وقرنفل وعود قرفة. وهنا البهارات زي ما شايفين كاتبت لكم اياها على الشاشة علشان يسهل عليكم انه تشوفوها. واضفتهم على مرق الدجاج. طبعا شلت الدجاج على جنب واضفت البهارات على مرق الدجاج. حخليه يغلي وياخذ النكهة تبع البهارات وكل شي لمدة 10 دقايق، وفتت الدجاج بهذا الشكل وحضيفهم يكسبوا نكهة ومذاق مع بعضهم. للبنات العاملات أو لأي حد ممكن يعني تجهزوا الوصفة هذه قبل بيوم وما في أي مشكلة. الحين كنت مقطعة بطاطس وقاليتها بهذا الشكل، قاليتها 3/4 القلي، وطبعا لما تقلوها يكون طعمها غير. وحطيتها للشوربة، والآن أحط الكشنة اللي أنا جهزتها قبل وحضيفها على المكونات. طبعا طعمها خيالي.
خليتها شوية بس تغلي غلوة واحدة ويندمج المكونات مع بعضهم، وخلاص جهزت وجاهزة للتقديم، وإن شاء الله تنال على إعجابكم. وبليز إذا في أي سؤال أو أي شيء تعليقاتكم جدا مهمة. إذا حابين أي وصفة نعملها سوا، ولا تنسوا سبسكرايب لايك شير واضغطوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. وبالأخير تعصروا على هالشوربة ليمون، بتطلع جدا رائعة. ولا تنسوا ذكر الله، ودمتم بألف خير.